بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونتوب إليه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلنا إلى نذر عبد المطلب أن يذبح ولده الذي نذر الله عز وجل لئن رزقه من الأولاد 10 ليذبحن واحدا منهم. فلما أراد أن يذبح الابن ديالو ما بغاوش في الأول، ولكن بعد أطاعوه. قالوا كيف نصنع؟ ما عرفنا شكون بعدا دير اللي غتذبح. في الأول وفولي من اللي أصر يلا شكون الدري هذا؟ كيف نصنع؟ قال ليأخذ كل رجل منكم قدحا ثم يكتب فيه اسمه ثم أتوني. كل واحد يأخذ قدح كاس، هادشي كانوا كيديروها بالجاهلية. أقداح فين غيديروا الأقداح؟ عند الأصنام الأوثان. حنا بدل الله خير من ذلك. شنو هي؟ استخارة، نستغفر الله تعالى. قال الصحابة الكرام كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كما يعلمنا السورة في القرآن. هذولا في كيستاخروا الأصنام ثم كيديروا القرعة. ثم أتوه فدخل بهم على هبل، الصنم ديالهم اللي كان في الكعبة، هبل في جوف الكعبة. وكانت قال واحد البير تما كيجمع فيها ما يهدى للكعبة، وراه كيتهدى الأصنام الأوثان. كما الآن يهدى إلى من؟ إلى السحرة والمشعوذين والعرافين. التاريخ يعيد نفسه. باقي عندنا الشرك الله يعافينا. الشوافة جيب كذا، جيب بعزة، جيب فروج، جيب بقرة، نديوها للجن. وكان عنده بل قداح 7 وهي الأزلام. قداح هي الأزلام. يا الذين آمنوا إنما الخير والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الأزلام التي يتحاكمون إليها ويمشوا لها إذا أعطي أمر. حلو شي حاجة من مسألة أمر، أي أمر من أمور ديالهم، جاءوا فاستقسموا بها، فما أمرتهم به أو نهتهم عنه امتثلوا. اللي قال لهم يديروا قداح إسلام. فجاء عبد المطلب أيضا يستقسم بالقداح عند هبل. فلما داروا القرعة أقداح، خرج القداح ديال من؟ ديال عبد الله الذي هو أصغر ولده وأحب ولده إليه. هو الصغير، هو المحبوب. هذا شرط ابتلاء، عشان امتحان. فلما خرج القدح على عبد الله أخذ الشفرة
يعني باش غيذبحوا. وفين غيديه ثاني؟ عند أساف نائلة كما الأصنام اللي قلنا يروى في الآثار أنه كانوا راجل وامرأة وداروا شي فاحشة حدا الكعبة وتمسخوا ولاو تماثيل. أساف نائلة ليذبحه، فقامت إليه قريش. شو يدير هذا؟ فقالوا ما تريد يا عبد المطلب؟ قال اذبحوه. فقالت له قريش وبنوه إخوة عبد الله والله لا تذبحوا أبدا حتى تعذر فيه. ما تذبحوا حتى بعدا نديروا وسائل ونديروا أساليب باش نمنعوا عاد. ثم قالوا له أدخل لنا سنة لا يزال الرجل يجيء بابنه حتى يذبحه، فما بقاء الناس على هذا وتلنا سنة لناضي يذبح ولده. إيوا الناس ما يبقى واحد اللي انت غتذبح انت ولدك والاخر ولده، اذا هذا البشريه ما غاداش تستمر، هاتونا سنه. وروى يونس بن بكير عن اسحاق رحمه الله ان اللي غادي يجروا من تحت رجليه بعد ما تكاه هو العباس. العباس شنو العباس؟ خوه عمو النبي صلى الله عليه وسلم، خوه. وقيل انه شجه من ديك النزله اللي غادي ينزلوا بحال ضربوا شي ضربه، شجه في وجهه، بقى ديك العلامه حتى مات. ثم اشارت قريش تعال سي ويذبح الدري ونديروا على واحد. المساله شنو هي؟ اشارت عليه ان يذهب الى عرافة بالحجاز. الحجاز كاين مشهورة لها تابع، يقال أن لها تابع، معنى تابع جيني معها كيخدم معها وغادي يسألوها على الأمر. قالت لك أسيدي ذبح، قالت لك لا لما أمرتك غادي تذبح. وكما قلنا في الحصة السابقة كان العرافون عند الناس ديال الجاهلية هما المفتون اللي كيفتيو. حنا عندنا الحمد لله في الإسلام باش عندنا العلماء اللي كيفتيونا، ولكن مع كامل الأسف باقي ناس جهلة في الأمة، ناس يعني بعاد عن الدين، كيمشي عند العلماء، تو كيمشي عند الساحر وعند المشعوذ وعند العراف. هذا مشى ليها، هذا دار ليها، راجل خاصو مع راجل اش ندير، خاص باش تقصد عالم اللي غادي يوريها الطريق الصحيحه. كتمشي عند الزحال اللي غادي ياكل لها فلساتها وغادي وغيدير لها هذا، ندير ليه القبول، ندير ليه كذا، ندير ليه هذا، يشرب في الحريره، يشرب في ياكل كذا ياكل. فانطلقوا حتى اتوا المدينه فوجدوا العرافه وهي سجاح. قيل ان السجاح، والسجاح شكون داير؟ معروفه في التاريخ. شكون سجاح؟ من الناس اللي ادعوا النبوه. كاين مسيلمه وكاين سجاح وكاين الاسود عنسي وكاين شي واحد اخر. هذاك المصيبه ديال المسيلمه بقى على ذاك الكفر حتى مات عليه، تتقتل، قتل معركه اليمامه، معركه عظيمه كانت بين يعني الصحابه الكرام رضوان الله عليهم في خلاف بكر الصديق مع الجيش ديال مسيلمه. سجاح الناس الاثنين كانوا شوف غيتقاتلوا مسيلمه مع سجاح، يعني بقى فيهم واحد، ولكن داز بيناتهم شي حوار وتفاهموا وتنازلت سجاح المسيلمه. قيل انها هي عرافه كانت كاهنه. فقص عليها عبد المطلب خبر هكذا، وقع ندرت كذا وخسروا فيك من ذلك. قالت ارجعوا عني اليوم حتى ياتي لي تابعي فاساله. اليوم ما كاين هضره، نسيروا حتى نستفسر مع ذاك اللي معايا، الشيطان اللي معاها. فرجعوا من عندها، فلما خرجوا قام عبد المطلب يدعو الله
يعني يدعو الله تعالى حتى ذاك ولده والصغير كما قلنا وأحب أولاده إليه يدير له شي مخرج. ثم غدوا عليها يعني بالغد فقالت لهم قد جاءني الخبر كم الدية فيكم في الأول حكى الدية قالوا 10 من الإبل ولكن الدية من بعد شحال ولات قلنا 100 وكانت في الأول 10 وكانت كذلك قالت فارجعوا إلى بلادكم ثم قربوا صاحبكم وقربوا 10 من الإبل ثم ضربوا عليها وعليه بالقداح فإن خرجت على صاحبكم فزيدوا من الإبل حتى يرضى ربكم وإن خرجت عن الإبل فانحروها عنه فقد رضي ربكم ونجا صاحبكم. سير ترجعوا لبلادكم وشو الصنم ديالكم الإله ديالكم وغتقربوا عبد الله وعشر الإبل وديروا القدح ديال الإبل وقدح ديال خرج ولدكم زيدوا 10 أخرى خرج في الإبل فقد رضي ربكم. فخرجوا حتى قدموا مكة فلما أجمعوا على ذلك الأمر قام عبد المطلب يدعو الله تعالى. قلنا راه ماشي تسمع انت الجاهليه والكفار والمشركين شحال ما كيعرفوش الله تعالى. راه قلنا في كاين المشكل عندهم توحيد الالوهيه في كاين المشكل عندهم في كان خلاف بين النبي صلى الله عليه وسلم وقومه في كان خلاف توحيد الالوهيه. الناس كيشركوا مع الله تعالى كيعبدوا غير الله وكيشركوا معاه في العباده. اما توحيد الربوبيه شكون رب؟ رب الله تعالى. وتوحيد الاسماء والصفات قلنا صفه واحده اللي كان فيها المشكل هي الرحمن اسم الرحمن لا نعرف الا الرحمن اليمامي اللي هو مسلم. ثم قربوا عبد الله وعشر الإبل ثم ضربوا فخرج القدح على عبد الله فزادوا 10 ثم ضربوا فخرج القدح على عبد الله فزادوا 10 فلم يزالوا يزيدون 10 ويخرج القدح على عبد الله حتى بلغت الإبل 100 ثم ضربوا فخرج القدح على الإبل يوصل 100 ديال الإبل القدح خرجت القرعة فين خرجت على الإبل. فقالت عند ذلك قريش لعبد المطلب وهو قائم عند هبل يدعو الله على المصيبة هذه هو يدعو الله ولكن فين؟ عند هبل. فالقرآن يحكي شركهم ما نعبده إلا ليقربونا إلى الله زلفى هؤلاء شفعاؤنا عند الله هم الأصنام. عارفين هذو ما كيديروش كل شيء هذو ماشي كيديروا كيما كيديروا قبيل حاجه الشريف اش كدير عندها الطريق كيعطي شي حاجه الطريق لا ما كيعطي والو ما كيفرج ما يدير حتى حاجه. واش كندير انا كندعيه هو يدعي الله انا ندعيه هو يدعي الله ومهما دعيت وقال ربكم ادعوني وإذا سألك عبادي عني خليك ما كاينش قول تقول ما كايناش. العلماء قال لك كاع الأسئلة اللي كاينة في القرآن فيها قول. يسألك عن الأنفال قل الأنفال يسألك عن الروح قل الروح إلا هذا. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب ما كاينش قول لقرب الرب سبحانه وتعالى من عباده. قال الصحابة الكرام أربنا بعيد فنناديه أم قريب فنناجيه. المناجاة هي أمريكا مناجاة الروح. فنزل قول الله عز وجل وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. أنت ما تدعي ما انت لا أنا كذا وأنا معاصي وما فيها ما يتشاف أنا زرق وبيت خديت المرأة وبيتي بلوباري ويديك حل قبل ما توصل للضريح يدير عزرق يعني غاف المعصيه
اللي يغفرها الله تعالى. وقد خدي واحد باب عظيم اللي هو الشرك، تزرع يجيك شر وما نبدا ندعي لا انا كذا، وهو علاش كندعي؟ هو كذا وهو ولي وعنده مقام عند الله تعالى وعنده كذا، كندعي باش عند الله تعالى. شو الجهل؟ هذا الجهل من جهتين. الجهه الاولى ان هذا شرك بالله تعالى، احنا ما كاينش عندنا ندعي وهذا هو يدعي الله تعالى. هذا الجهه الاولى. والجهه الثانيه واش تفرع هذاك المخلوق اللي مدفون تما، واش هو فراسو تما انت بعدا ها كندعي باش هو يدعي الله تعالى. وكاين جهه اخر ثاني ثالث، واش هو باقي عنده شي دعاء؟ العمل ديالو تحبس الصبر. اذا مات ابن ادم انقطع عمله الا من ثلاث: صدقه جاريه، ولد صالح يدعو له، او علم ينتفع به. هذا ثلاثه غيثلو. خلى شي جامع ولا شي طريق ولا شي بير ولا كذا شي حاجه كيستافدوا من الناس تبعه. خلى شي وليد رباه تربيه صالحه كيدعي معاه. خلى شي علم، راجل كان عنده علم ونصرف الناس العلم النافع والسنه، بعدهم كيعملوا داك الشيء وتابعوا داك الشيء. طب بحال الحديث ديال من دعا الى هدى فله اجره واجر العبيد يوم القيامه. والمصير من دعا الى ضلاله مبتدع وتابعه امه وراهم البدع وخلاهم في البدع، ما حدهم كاين اوزار راسخه فيهم وانت هو ديالو كان يوم القيامه يحمل اوزاره وازار مثل اوزار. طب الله تعالى يجامع السنه. قلنا وهو قائم عنده هبل يدعو الله: قد انتهى رضا ربك يا عبد المطلب. قالوا ليه ما صار راسنا رب ديالك راضيه. فعندها زعموا انه قال حتى اضرب عليها بالقداح 3 مرات وقالوا ما طاقش. قالوا هذا القداح اللي ضربنا نعاودوا 3 مرات، يخرجوا على الإبل 3 مرات عاد نطمئن. وقيل أنه ضربوا وخرجت 100 عفوا عادي 100 خرج على عبد الله وزادوا 100 أخرى، قيل 100 وقيل 300. فنحرت ثم تركت لا يصد عنها إنسان ولا يمنع. نحرت كاملة ذبحت وكل شيء اللي جاي ياكل، لا يصد عنها إنسان. بقينا ولا يصد عنها أي سبوع اللي كانوا فيها قال لك البشر والحيوان كثيرة من الإبل، أما خلاص كانت 300. والصحيح كما قال ابن كثير رحمه الله هو الأولى أنها كانت غامية. وروى ابن جرير رحمه الله أن ابن عباس رضي الله عنهما سألته امرأة أنها نذرت ذبح ولدها عند الكعبة فأمرها بذبح 100 من الإبل. وذكر هذه القصة عن الطريق. يروى أن عبد الله بن عباس كان يفتي بهذا الأمر هذا حول الأمة ترجمة القرآن رضي الله عنهما أن شي مرة قال جات عنده قالت لها درت باش نذبح ولدي عند الكعبة اش ندير؟ قال نحري 100 من الإبل وراك النذر ديالك. أما عبد الله بن عمر رضي الله عنهما فلم يفتها بشيء بل توقف رضي الله عنه. تزويج عبد المطلب ابنه عبد الله من آمنة بنت وهب الزهرية. الآن شفنا كيف نجا هذا الرجل اللي هو عبد الله من الذبح. لاش حكمة باقي هذا الرجل باقي بغيله، باقي عنده واحد مهمة غيقوم بها، وهي أنه غيكون من السلالة ديالو ومن النسب ديالو سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ولهذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أنا ابن الذبيحين، أنا ابن الذبيحين. شكون الذبيح الأول؟ إسماعيل عليه السلام. والذبيح الثاني هو أنا ابن الذبيحين. كيفاش إن شاء الله تعالى إسماعيل عليه السلام وكذلك عبد الله الأب ديال النبي صلى الله عليه وسلم.
إسحاق رحمه الله. ثم انصرف عبد المطلب آخذا بيد ابنه عبد الله. ملي كمل المهمة ونجا هاد الدري اش خصو يدير الآن؟ دوكا خصو يزوج. فمر به فيما يزعمون على امرأة من بني أسد، من بني أسد بن عبد العزى بن قصي، العائلة ديالو. لأن كما قلنا أن قريش كلها تقريبا راه عندها كتلاقى مع النبي صلى الله عليه وسلم في النسب ديالها، قريش كامل. لأن شنو الخوت اللي غينزل من هادشي كامل؟ هما ربيعة ومضر. هادو قبائل عربية كبيرة من جا هادشي كامل. القبائل العربية غادي اللي قرا السيرة واللي يحضر دروس السيرة كيبداو العلماء ديالنا والمشايخ ديالنا بالعرب اللي جات، العرب العاربة والمستعربة والقحطانية وبعدا العدنانية. هاد التفاصيل كلها كاينة قديمة. والخوت هادو جوج خوت ربيعة ومضر هما الفوقانيين، منهم غادي يخرج هادشي كامل. وبالتالي قريش كاملة يعني عندها علاقة برسول الله صلى الله عليه وسلم في النسب ديالها. هذه المرأة من بني عبد الأسد كما قال العلماء. قلنا فمر على امرأة من بني أسد بن عبد العزى بن قصي، لأن قصي هذا جد النبي صلى الله عليه وسلم، محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب. شكون هذه المرأة هذه؟ وهي أم قتال. ومن هي أم قتال؟ أخت ورقة بن نوفل بن أسد بن عبد العزى بن قصي. وشكون ورقة؟ هذا هو العالم النصراني الذي كان كما في البخاري يكتب الكتاب العبراني وفي الكتاب العربي. وهذا هو الذي يعني جاء النبي صلى الله عليه وسلم خائفا من غار حراء لما جاءه الملك جبريل عليه السلام حملته الى هذا الرجل عنده علم الكتب. وذاك الشيء هو الذي غيثبت له ان هذا الذي جاءك هذا الناموس الذي كان ياتي موسى عليه السلام، وبشره انه هذه النبوه. ولا بقيت يعني كنت جدعا بقيت صحيح يعني لا انصرنك نصرا مؤزرا. ولكن هذا الرجل مات بعد فترة، وقد عده والله أعلم بعض العلماء من الصحابة الكرام ورقة بن نوفل. هذه أخته. فمر عبد المطلب مع ابنه عبد الله وهي عند الكعبة جالسة، فنظرت إلى وجهه فقالت: أين تذهب يا عبد الله؟ شافت وجه ديالو فين غادي؟ لعلها سألته وتبعه ماشي معه. قال: مع أبي. قالت: لك مثل الإبل التي نحرت عنك وقع علي الآن. أجدر لك نعطيك 100 من الإبل بحال هذيك اللي نحرت عليك، ولكن غيتواقعني الآن، جامعني الآن. لأن عفريتها بحال حيت هو اخوها مع كيما عنده علم يعني عطاها المسائل ديال حيت قبل مولد النبي صلى الله عليه وسلم كما قلنا يعني بدات الاخبار كتروج وهي الكتاب كيتكلموا اليهود والنصارى ان لقد اضلنا زمان النبي قد يخرج. وعدد يعني الاوصاف ديالو والسميه ديالو كما سنرى كان هذا الاسم ما كاين معروفش. محمد عليه الصلاه والسلام كانش معروف، حتى قال لك غادي يوليو الناس اللي غيسمعوا الاسم ويسمعوا النبوه ولاو كيسميو ولادهم على الله عسى يكون هو النبي. وعدوا العلماء قالوا لقاو 6 ولا 7 ما كثرش بزاف اللي تسموا محمد كما سنرى ان شاء الله تعالى. ما كثر 6 ولا 7. ومن فضل الله عز وجل وحكمته وحفظه حتى واحد فيهم ادعى النبوه باش غيشكوا الناس ولا يخافوا ولا واش هو ولا ماشي هو. ما كاينش يدعي النبوه. اشنو؟ ها هو سيدنا محمد وكيتسنى كينتظر توقع شي حاجه ولا ولكن ما وقع حتى حاجه حتى ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
قال أنا مع أبي ولا أستطيع خلافه ولا فراقه. أنا مع أبوه الآن ما نبقاش نتفاق معه. وفي رواية أنا ما تمام النبي صلى الله عليه وسلم قال ولدت من نكاح لا من سفاح. كيفاش يقول السفاح؟ تكون نكاح يعني واخا تسمع انت الجدود ديال النبي صلى الله عليه وسلم وكاين الكفر وكاين الشرك، ولكن نطفة نقية، نطفة طاهرة، نطفة النبي صلى الله عليه وسلم. ولدت من نكاح لا من سفاح، من لدن آدم عليه السلام حتى ولدت من أبي. كاع جدوده واللي عنده علاقة به وبالنسب ديالو والسلالة كلهم نطفة طاهرة. كاينش السفاح، كاين النكاح اللي هو الزواج. فخرج به عبد المطلب حتى أتى وهب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر. مش عند واحد الراجل سميتو وهب اللي هو تمام مع كما قلنا غيتلاقى مع النبي صلى الله عليه وسلم حيت شكون زهرة؟ زهرة أخو قصي. هنا وهب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب، وحنا قلنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب. فقصي أخو زهرة. إذا هذا المرأة اللي غادي ياخذ ولده من يعني عائلته، وبالتالي غادي يكونوا بنو هاشم كما نقول دائما، بنو هاشم أعمامه وبني زهرة أخوانه من جهة أمه. هي آمنة بنت وهب. قلنا سابق شنو؟ بن مرة بن كعب بن لؤي، هذا كلهم أجداد النبي صلى الله عليه وسلم. بن غالب بن فهر. شكون هذا فهر هذا؟ هو اللي اختلفوا العلماء فيه. واش هذا هو قريش؟ ولا النضر بن كنانة؟ كاين اللي قال فهر. هذا فهر هو قريش. باش عرفتني قريش اللي جايه، واش راه في الدور السابقه اللي حضر معنا من الاول، راه حنا زبينا السنه ديال قريش منين جات. قريش هو هذا، قيل هو فهر، وقيل انه هو النضر بن كنانة. وجماهير يعني اهل السير والعلماء ان قريش هو النضر بن كنانة. وهو يومئذ سيد بني زهرة سنا وشرفا. باش تعرف انت ان النبي صلى الله عليه وسلم حاز الشرف من اطرافه. الشرف عنده في عمامه وعنده في خوانه. هذا يعني جدو اللي هو عبد المطلب بلغ الدلوة ديال الشرف، هو سيد قريش، والاخر اللي هو جدو من جهه امه اللي هو وهب حتى هو بلغ الدلوة ديال الشرف من جهه بني زهرة. هو الرئيس ديالهم، هو القمه ديالهم، هو المحترم الموقر. فحاز النبي صلى الله عليه وسلم الشرف من اطرافه عليه الصلاه والسلام. ولهذا قال هرقل لابي سفيان وكذلك الانبياء تبعثوا في الانساب الشريفه ديال القوم ديالهم. يعني هذا اش يكون هذا يعني هذا اللي ادعى النبوه عندكم انتم اللي تيقول النبي كيدير النسب ديالو؟ قال نسب شريف، النسب ديالو شريف. قال وكذلك الانبياء اللي بدا كيجاوب هرقل لتوعد العلم، وحتى امن حتى غير امن. وراه ترى ليه كما قلنا على أمية بن ابي الصلت هذاك الشاعر اللي توتى امن طلع فينا وكفر. فزوجه ابنته آمنة بنت وهب، وهي يومئذ سيدة نساء قومها. فزيد الشرف اللي ما عنده شرف، شرف الباب جدو من جدو باس باه، والشرف ديالو في امه وفي جدو في باس امه. حتى هي قالت امه اللي غادي ياخذ عبد الله سيدة نساء قومها، افضل ما كاين، احسن ما كاين. فزعموا انه دخل عليها حين املكها اي لتزوجها مكانه، فوقع عليها فحملت منه برسول الله صلى الله عليه وسلم.
الصلاة والسلام. وزعموا أيضا أنه خرج من عندها، هذه رواية، ورواية خرج قال لا ما هي حلالا. وزعموا أيضا أنه لما جامع زوجته بغى يرجع عند المرأة اللي قالت له شكون هي؟ قلنا أم قتال أخته ورقة بين أخوه. إلا كنت تعقلوا معنا شوية، إلا ما نعقلوا ما ندير كاع عنه، إلا ما نعقلوا شوية والذاكرة تكون شوية هذا ما نعقلوا كاع بحال ذاك اللي كيحفظ كتاب الله تعالى ويحفظ الثمن الأول ويدوز الثمن الثاني ما راجع الثمن الأول ويدوز الثمن الثالث مش كل شيء كيبقى حاول التسمية اللي الخلالي، وإلا خصو دائما راجع حفظت الثمن الأول السير الثاني خص تراجع الأول والثاني، الثالث خص تراجع الأول والثاني والثالث تبدا غادي باش تبقى ديما عندك سلسلة. شي واحد جاي واحد مستمرها ولكن واقع أن شي فخين في التراويح نسى واحد الحزب نقل واحد الحزب كيقرا هذا هو ينقل الحزب اخر مثلا الحزب الرابع ويدوز خامس داز السادس مباشرة. ملي قالوا ليه هو داز شي وقت ديال ما ينتبه ويرجع عند الحزب الاخر هذاك الخامس التراويح ويسولوه واش درتي؟ قال ما كان سودي كان سودي كان خاصني واحد كان سودي هذا الفقيه زين هذا هو الحق ديالنا فقيه هو فقيه الله تعالى يحفظ الخطوه ديالنا ما كان سودي سودي. ثم خرج من عندها فأتى المرأة التي عرضت عليه ما عرضت فقال لها قال لك ملي جا عندها أعرضت عنه ما داداش فيه فقال ما لك لا تعرضين علي اليوم ما كنت عرضت بالأمس؟ قالت له فارقك النور الذي كان معك بالأمس فليس لي بك حاجة. البارح اللي تكلمت معك كان عندك واحد النور معك، شفت واحد النور. شكون هو النور؟ هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. الآن ملي انت جمعتي الزوجة ديالك هذاك النور خرج منك ما بقاش فيه، اليوم ما عندي ما ندير لك. وكانت تسمع ولي جبت هذا الشيء هي اخوها قلنا وكانت تسمع من اخيها ورقة بن نوفل وكان قد تنصر واتبع الكتب كما البخاري وكان تنصر وكبر في السن وعمي. شوف البخاري تلقى في الاول الحياه الاولى كتاب بعد الوحي قال الحياه كامله ملي رجع عند الأخ زمروني يعني يرتعد من خوف بعدما الملك ما عرف شكون هذا اللي جاء وضم الاولى والثانيه والثالثه يعني جا خايف بل ولا ملي كيشوفو يخاف منه حيت مره غيشوفو ثاني جالس بين السماء والارض وغادي يهرب عليه الصلاه والسلام. وكان قد تنصر واتبع الكتب أي عنده علم بداك الشيء اللي كيقولوا الكتب القديمة. ومن المسائل اللي قال لها أنه كائن في هذه الأمة نبي. واحد الأمة هذه راه يخرج واحد النبي اللي هو أشقر هما في نبي المختونين اللي جاو عنده هذوك شي واحد من اللي غيقول له راه قال لي راه وصل الوقت ديال النبي المختونين. فسأل من يختتن من هذه الأمة؟ ما فرصوش العرب قالوا اليهود. اليهود بحالنا كيختتنوا ماشي بحال النصارى. اليهود هما كيتختنوا بحالنا كاين النصارى. قال من يختتنوا؟ قالوا اليهود. ياك ما داروا شي حاجه رجعوا كاملين من الموت قتلوا كاملين. قال لا انا كنسول على نبي المختونين راه عندي واحد كذا عرفني معايا سكنوا الناطور قينا في الكتب ان النبي غيخرج نبي المختونين باش غادي يعرف العرب. قال جا شي عربي جاي يبيع ويشري في الشام حيت الروم كانوا في الشام شادين ديك المنطقه ديال الشام اللي هي سوريا والاردن وفلسطين قلنا ولبنان كانت كتسمى الشام. بلاد فارس كانت في ايران بلاد فرس. هاد المسلمين ديال المجوس الروافض كانوا في
قاسمين العالم، بلاد فارس هوك والشام شدها روم، وهذا من ملوك الروم هرقل، كيسموه اما هرقل اما قيصر، والفرس كيسميو كسرى، والحبشه كيسميو النجاشي. سمعت النجاشي هذا اسم ديال الملك ديال الحبشه، وسمعت فرعون عند الفراعنه، عند مصر، المصريين عندهم فرعون، ولكن كلهم سميتو. هذاك اللي تبعت ليه اللي خرج فوقتو موسى عليه السلام، هذاك رمسيس الثاني. اما كيتسمى فرعون، اللي حكم مصر كيتسمى فرعون، واللي حكم الروم كيتسمى اما قيصر اما هرقل، واللي حكم الفرس كيتسمى كسرى. هذاك اللي يصلي النبي صلى الله عليه وسلم رساله ومزقها. قلنا فقال لك تجا شي عربي حصل تما كيبيعوا شري وما يشدوه، قال لي شدنا له نشوف قلبوا كما تهما، فقلبوه لقاو تما مختوم، عادوا يعرفوه راه ماشي من اليهود، راه نبي ديال العرب. فقال اش قال هرقل؟ هذا ملك العربي قد ظهر. هذا النبي غيخرج من العرب ماشي من اليهود، ولهذا اليهود كفروا بالنبي صلى الله عليه وسلم. علاش؟ ما السبب؟ حيث كيسحابوه غيخرج من بني اسرائيل ثاني، فخرج من العرب حسدا من عند انفسهم. فطمعت، قال سمعت هذا الكلام هذا، طمعت ان يكون منها اي هذا النبي، فجعله الله تعالى في اشرف عنصرين واكرم محتدين واطيب اصل، كما قال تعالى: الله اعلم حيث يجعل رسالته. ومما قالت ام قتال بنت نوفل من الشعر تتأسف على ما فاتها من الامر الذي رامته، وذلك فيما رواه البيهقي رحمه الله من طريق يونس بن بكير عن محمد بن اسحاق رحمه الله، قالت: عليك بآل زهرة حيث كانوا، وآمنة التي حملت غلاما، ترى المهدية حين نزى عليها ونورا قد تقدمه أماما. وزادت أيضا: فكل الخلق يرجوه جميعا، يسود الناس مهتديا إماما، يراه الله أو براه الله من نور صفاه، فأذهب نوره عنا الظلام، وذلك صنع ربك إذ حباه إذا ما صار يوما أو أقام، فيهدي أهل مكة بعد كفر ويفرض بعد ذلكم الصيام. هذا الشعر قالته أم قتال بنت نوفل. وراء أبو بكر محمد بن جعفر بن سهل الخرائطي أن ابن عباس رضي الله عنه قال: لما انطلق عبد المطلب بابن عبد الله ليزوجه، يعني في رواية، مر به على كاهنة من أهل تبالة متهودة قد قرأت الكتب، يقال لها فاطمة بنت مر الخثعمية، فرأت نور النبوة في وجه عبد الله، فقالت: يا فتى، هل لك أن تقع علي الآن وأعطيك 100 من الإبل؟ فقال عبد الله: أما الحرام فالممات دونه، والحل لا حل فأستبينه، فكيف بالأمر الذي تبغينه يحمي الكريم عرضه ودينه. كما قلنا في الرواية الأخرى أنه ما رضي على زيبية بس قال: لا، حرام لا. ثم مضى مع أبيه فزوجه آمنة بنت وهب بن عبد مناف بن زهرة، فأقام عندها 3. وروى الإمام أبو نعيم الحافظ رحمه الله في كتاب دلائل النبوة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: إن عبد المطلب، وهذا ابن عباس مين جاوبه؟ كان حاضر، الشيء كله يحكي له. ولهذا حتى الأحاديث النبوية كثيرة روها أن عبد بن عباس واش مع النبي صلى الله عليه وسلم، لا، كان صغير يحكي أمور اللي ما كانش حاضر له هو، حيث هو قال: منين النبي صلى الله عليه وسلم مات ناس احترام، يلا أبلغت. ففين كان يعني النبي صلى الله عليه وسلم تبعت 23 سنة،
من أخذ الأحاديث من الصحابة الكرام رضوان الله عليهم اللي هما أكبر منه سنا وسابقينه، وهذا اش كيسمي العلماء مرسل، حديث مرسل، أي ما كيقولش قال لي فلان وحد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثني عمر بن الخطاب قال رسول الله، تقول مباشرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا اش كيسمي العلماء مرسل الصحابي، ومرسل الصحابي حجة، هذا ما كيطعنوش فيه العلماء، حيث المرسل من أقسام الضعيف. أما إذا كان المرسل بجهة أخرى كيخصو يبحثوا عن السند ويبحثوا عن، أما هذا لا، يتسمى مرسل الصحابي. ولهذا كان كاع عدد ديال الأمور كيحكيها عبد الله عباس يعني قديمة، كنت اللي جاب هادشي حكيت له. فقال ابن عباس قال إن عبد الله أو عبد المطلب عفوا قدم اليمن. هذه الإرهاصات اللي قلنا كتبشر بخروج رسول الله صلى الله عليه وسلم وظهور النبي صلى الله عليه وسلم ومولده. قال قدم اليمن في رحلة الشتاء، كما قلنا أن قريش عندهم جوج ديال الرحلات في العام، لإيلاف قريش رحلة الشتاء والصيف. الشتاء فين كيمشيو اليمن، وفي الصيف كيطلعوا الشام. فنزل على حبر من اليهود، يعني نزل عنده لعله بات عنده ولا كرمو ولا. قال فقال لي رجل من أهل الديور، جمع دير هو اللي كان عند الكتاب عن الديور عن البيع، وكانوا يصليوا ولا في الديور ولا في البيع ولا في كنائس. وحنا من خصائص هذه الأمة في الموالد تصلي، فأيما رجل يدرك الصلاة فليصلي، كما في الحديث ديال أوتيت خمسا منها وجعلت الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل أدرك الصلاة فليصلي. الحمد لله في الموالد تصلي في الأرض كاملة، ومن لا في الديور ولا البيع ولا الكنائس. فقال أتأذن لي أن أنظر إلى بعضك؟ هذاك اليهودي قال عبد المطلب واش تأذن لي نشوف فيك شي حاجة في الدم ديالك زعما؟ قال نعم إذا لم يكن عورة. إذا بغيت تشوف شي بلاصة ما كيقولها ما تكونش عورة. الناس راكم في الحياة في الجاهلية، بل النساء ديالهم هذوك كلشي معري. النساء ديالهم قال النساء بنات كسرى اللي جابوهم، بنات كسرى هذا كافر وتا هما كافرات، وكانوا جابوهم في واحد الهودج وعندهم واحد الستور مدرقين عليهم الحجاب. وجا سيدنا عمر بغا يطول وغايطول شي بغا يقبل غايطول. هادي راه ما شاء الله حنا هضرنا على هذا الشيء، راه الفاحشه في كل مكان، تقول الله تعالى يصلح الامه وغايطول ويضربوا في البيت. هادو بنات كسرى، وكل سبحان الله خذوهم الصحابه وولدوا الائمه، ولدوا التابعين، منهم سالم بن عبد الله بن عمر، هذو الفقهاء السبعه ديال المدينه، زوجهم الصحابه الكرام وولدوا لنا ائمه الثلاثه، الاخوات الثلاثه. قلنا قال نعم اذا لم يكن عوره. قال ففتح احدى من خريه فنظر فيه ثم نظر في الاخر، قال شاف لي من اخر ديالي هنا الليف ديالي، فقال اشهد ان في احدى يديك ملكا وفي الاخرى نبوه. داكشي اللي شفت انا كيبان لي عندك يعني في السنه ديالك على كل حال ملكا ونبوه، وانا نجد ذلك في بني زهره. احنا كنقولوا ان هذا الشيء غيكون في بني زهره اللي هما اخوال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وانا بقي ان شاء الله تعالى الاسبوع القادم. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم والله اعلم وحسبكم وصلى الله وبارك على محمد واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.